عملتي لي انت حوار ملوش اي لازمه. خلينا في موضوعنا يا فتحي. انا ما اعرفش اذا كنت بخلف ولا لا، ولما اتجوزت صاحبي الفضل وعشت انا وهو اخوات. كل الدكاتره اللي رحنا لهم كانوا من طرفك. يعني ممكن تطلع انت اللي ما بتخلفش ومش تغني، ولا ايه رايك؟ انت دماغك راحت لبعيد قوي، بتقولي اي كلام. بس انا عذرك، والله عذرك. ليكي حق تشكي في اي حاجه، عشان انا غلطان. غلطان اني رعيت مشاعرك يا فدوى. غلطان اني حرمت نفسي من العيال عشان حبيتك. عارفه، اول ما شفتك واتعرفت عليكي عجبتيني، ولما اتجوزتك قلت ست حلوه ودماغها عجباني وهتجيب لي العيال اللي انا محروم منها. ما كنتش لسه بحبك قوي، بس مع اول يوم حطيت في دماغي معاكي على مخدة واحدة وشميت نفسك عشقتك. حبيتك قوي، ومع كل يوم كان بيعدي علينا من ساعة لما اتجوزتك كنت بحبك أكتر من الأول، وقلت عاوز لما أموت في حضنك جنبك ومعاكي. حتى لما رحنا لدكتور واتنين وتلاتة وعرفت انك انت ما بتخلفيش وعندك مشكلة، ولا فرق لي. صحيح ندبت حظي شوية، بس قلت خلاص حظي كده. ربنا مش كاتب لي الخلفة لا من الأولى ولا من التانية. بس المشكلة إن الأولى ما حبيتهاش، عشان كده اتجوزت التانية عشان الخلفة. لكن التانية لا، ما اقدرش اتجوز عليها، تغور الخلفة، ولا إني أجرحك أو أروح لواحدة غيرك. كدب عليكي في إني مخلف من شيماء يا فدوى كان حب ليكي. حب ليكي انت فهمتيه غلط وحملتيني ذنبه، واخرتها شك فيا. شك فيا انا يا فدوى بعد كل ده. ولسه شاكه فيك حتى بعد كل الكلام اللي قلته. هروح لدكتور او لدكتوره، بس المره دي من طرفي مش من طرفك، وهنحلل. ولو طلع العيب عندك يا فتحي ومستغفلني ومعيشني الإحساس ده وساكت، وحياة اللي خلقني وخلق لا يكون الحساب بيني وبينك كبير لدرجة محدش هيعرف يجمع ولا يعده.